يو يوسف. موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود خصم VSL. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم Rocket League، راح نلعب اليوم سيارة ال Mustang الثانية. اتوقع في ناس كثيرين بيقولون بكه توك تنزلها، بس انا كنت ابغى احلل السيارة الاولى مقطع الحالة واحلل السيارة الثانية مقطع الحالة. فقبل شوي صورت مقطع حوالي ساعة كاملة اجرب هذه السيارة، طلعت معي game مرة جامدة، واللي طلعوا في المقطع انا اعتذر بس المقطع مسح، صارت مشكلة كذا وانحذف المقطع للاسف. والله كانت game مرة حلوة وكانت game في ال Middle East، يعوضنا الله يعوضنا ان شاء الله انه خيره باذن الله، انه خيره ان المقطع انمسح باذن الله. قبل ما يبدا المقطع لا تنسون like، اشتراك، فعل زر التنبيهات، وجد اتكلم اشتركوا اذا ما انتم مشتركين، لان اغلبكم ترى ما اشترك. نفتح ال package معكم ونقول لكم يعني لا تنسون كود VSL. وطلعنا import. ايه هلو، وكنت حاط لون اسود على السيارة. والله هذا فخم، والله هذا فخم، انا دخل بعتمده بنفسجي بعتمده والله. وديني على ال game وديني، والله كانت ال game حلوة، حرام انه كذا راح التصوير، بس زي ما قلنا ان شاء الله باذن الله انه خير. بسم الله وعلى بركة الله. okay مدخلني Europe للاسف. fake لا اشو nice shot، nice shot، فيها علامة Mustang من تحت يا اخي، شيء رهيب والله العظيم. تصميم السيارة رهيب جدا جدا جدا، امانه خفيفة. اوه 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 شلون كذا بلك صار؟ الو ايش الاحتفالية ذي؟ والله ابغى boost، قسم بالله ابغى boost. يا الله يا الله هدف. يقالي مروق اشرب شاي وكذا، والله العظيم اني من غبن. يعني اعتذر اذا شفت المقطع ايام الخميس متاخر، بس عاد شو نسوي؟ يعني هجت وانحذف المقطع. تكفى لا اشوا والله يمدي، تكفى يا خوي تكفى. والله خوينا نكبنا نكبنا. الحين forfeit عاد خلاص. يا ساتر يا ساتر. انا اسف والله بالغلط، والله انه بالغلط صدق. تكفى لمسه great pass، لعبت عليه لمسه بس وامشي. ووب اتوقع اني بشوت على طول بس ما شت على طول. ولا هدف هدف هدف. close one close one close one. امشي امشي امشي، روح روح روح، هدفك هدفك. حرام حرام. لك يا خوي. okay روح روح روح، هدفك يلا يلا. هجت فيه ما شاء الله الكريم. يا ساتر يا ساتر، شلون بلك زي كذا ما ادري. لا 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 يا القهر. what is this؟ خوي تعال يمين cross. الله كانت double touch من ذاك الموقع يا شبابي. ما عليه ما عليه. يا عيني انا احس انه بتصير جحفله جامدة. خوي انا سامك وراي تكفى. اي عطفك يا عيني والله العظيم nice والله فاهمني. اي fake زي والله يفيك له يا ساتر. يا كريم والله بنفسجي ما توفقت فيه صراحة. لون جوال هذا غير. ايوه ايوه لا كان شفت على طول تكفى. اوه GG well played. انا لعب ذا اللون بس انه افضل ما ادري ليش. ضيع وقت كذا على السريع عشان يخلصون boost هم. يلا يا خوي لك easy. يو يو تكفى. لا حرام والله حاولت انشب قد ما اقدر يعني. يا رب يا رب لا يكون صدمة. يو ما عليه ما عليه ما عليه يا خوي، هدت هدت عادي عادي. والله يلعبون، والله والله يلعبون صدق. تكفى يا خوي. الله قهر عجزنا نجيب هدف واحد. يا الله يا الله يا الله، هدف من قادرين نجيب هدف يقطع ابليس الحالة. يلا عاد تكفى. nice shot اخيرا اخيرا انفك النحس هذا. وش ذا؟ والله ياهم يلعبون لعب مو طبيعي، سيفات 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 ما شاء الله تبارك الله. يقولون هيكل السيارة هذه اللي معي كانه هيكل الاوكتين، ما ادري هذا الشيء صدق ولا لا، لكن اتوقع ايه اتوقع لانها خفيفة فيها خفه يعني مو بطبيعيه. طاير معنا خوينا. طيب العب طيب هاتولي مدري. يا رب يا كريم انه ما يكون زي ال game قبل شوي يا رب. يا الله هتنية double ترى بس هجت يعني شباب. لا خذ ال boost خذ ال boost. Close 1. تكفى تكفى. ايه يا شيخ بلك. الحمد لله يا رب، الحمد لله. Great pass يا اسطوره. والله قلت مالي بخاطر، اخر واحد وخوينا ما ادري وينه. هوب، nice nice. والله الشوطه ذي جامده. بسم الله يا رب يا كريم يا رب. ايوه جولك جولك جولك. Okay، ما ادري ايش يسوون هناك بس جابوا العيد. تكفى يا اسطوره. اي تكفى. اي okay، قاعد يخربون على بعض. يا اسطوره يا اسطوره. يا الله حرام. ايوه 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 ايوه. Close close. والله استقعاد، اقسم بالله استقعاد يا ساتر. يو يشوتوا ياه. استقعاد استقعاد، ما يبخليكم والله ما يبخليكم. انا اسف. Okay، قرب على خويه. GG، خربت المتعة حقت ال game. والله الله يهديك. ليش يا خوي؟ ليش مستعجل؟ ليش مستعجل؟ يا الله استعجاله ما له داعي ابدا. تكفى اجانب والله العظيم. كذا لعبهم، كذا لعبهم يقهرون والله العظيم يقهرون. اللي في ال Champion 1 او Champion 2 الله يعينك من لعب random العشوائي في الاجانب. اللي يقول ليش ما ندخل Middle East بس؟ لانه يتاخر 8 دقائق 9 دقائق يبحث. بسم الله وعلى بركة الله يا رب يا كريم. اللهم اكتب لنا فوز في هذا ال game. امشي يا حبيبي، نشبه نشبه الارض. يوه ايش فيه؟ شوفوا كيف رحت هناك بس قبل ما يصدمني. يا رب يا كريم يا رب يا رب تكمل على خير. والله what save يا خوي. يوه يوه يا جلد، وش ذا وش ذا؟ يا ساتر بس. الله حظ خايس اقسم بالله. يعني انا كنت باخذها خلاص. ما عليه ما عليه ما عليه. والله 3 اهداف جميلة، والله 3 اهداف جميلة. حرام حرام حرام. كيف تفيك يا اخي؟ المفروض يخلصها. كيف تفيك؟ المفروض اني صادم احد والله، المفروض انقش. تكفى. لا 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 لا، كان عندي بعد نظر صراحة انه الله يستر، هذا اللي قاعد اقوله. والله ارسلني. لو اننا متفقين عليه ما سوينا زي كذا. روح تكفى، شو تكفى تكفى. Game صعب اقسم بالله، game صعب. لا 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 لا. ربي يا كريم انك تضبط معنا يا رب. لازم نفوز، لازم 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 هال game فوز، لازم باذن الله. امشي. والله الشوطه ذي جامدة يا شباب. Great pass great pass. والله الشوطه جامدة اقسم بالله، الشوطه جامدة يا شباب. يا عيني اشوه شو اني ما جبت العيد. يو يا الزاوية. يا لك لا يستهبل. Nice shot. اي عوض. اي قهرني في الكورة قبل شوي، قهرني ما فاضي. GG اخيرا اخيرا اخيرا. بس ال game هذه اللي صورناها الحين ما تجي نص ال game اللي في الساعة ذي اللي صورت، لكن نلعب الحين مدري اخر game صار فزنا راح ينزل game زي ما هو، لو يجينا 6-0 عادي. يا رب يفهم المدري اذكياء ان شاء الله. ايوه يا عيني. Close. Okay ماستيات حركات ما شاء الله الكريم. ايش فيه ايش فيه ايش فيه الحماس؟ والله متحمسين ذول. لا تقول لي هدف، لا الاهداف المخيسه لا. احس انه بننجد زي ما قلت 6. احس كذا احساس اف ذا يلعب هذا ثاني يشوت، يعني يستغل الفرصة انه قاعدين نضيع الان ويا معي يعني. يو great pass، والله great pass يا ساتر، صاروخ. الحمد لله الحمد لله. هل نقدر نقاوم ولا؟ باذن الله نقدر. طعم ال lag اللي قاعد تصير يا ساتر. يوه يوه دليك الوضع خلاص. والله العظيم قلت بروح يا قاتل يا مقتول، طلعت انا اللي قاتل. يوه يوسف، اعوذ بالله ايش صاير؟ تكفى هدف. جبت العيد، انا جبت العيد. لا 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 والله العظيم مش ممكن، مش ممكن. GG well played، يقطع ام ال game الاخير يا شيخ. يا الله يا الله يا الله يا ال game، والله game رهيب، والله game افضل game لعبته. عموما بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم. اذا عجبكم مقطع like، اشتراك، فعلوا زر التنبيهات، ولا تنسوا كدر item shop VSL Rocket League Exchange. VSL يخصم لكم في ال item shop هنا، راح يفيدني، ما راح ينقص منكم شيء ولا راح يزيدكم شيء. و Fortnite بعد اللي يلعبون Fortnite. شيء اخير، كود VSL في نمشي، اللي يشتري ملابس ولا جزم وانت بكرامة اي شيء تلقونه في نمشي، كود VSL يخصم لكم خصم جامد على المخفض والغير مخفض. يعطيكم العافية وان شاء الله استمتعتوا، وانا اراكم على خير في امان الله. سلام.